زعيم. هذا شو في يعني؟ عوايني. يا زعيم، زعيم. شو يا عم؟ فتح عيونك لك. يا زعيم، هذا واحد خاين بلده واهله، يشتغل عوايني يا البطة يا زعيم. يا زعيم، عم في عيونك ولا صيف ولك لحم كتافك من خيرنا ولا؟ يا زعيم والله ما إلي علاقة. صار؟ احكي بحكي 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 ولا بذبحك هلا؟ والله بحكي كل شيء يا زعيم. احكي كل شيء، كل شيء عندك ولا؟ والله بحكي ما إلي علاقة يا جماعة البطة، يا جماعة البطة يا زعيم والله. احكي للزعيم يا واطي كل شيء. يحكي يا زعيم والله انا ما إلي علاقة، هدول جماعة البطة والأمن والشبيحة هن اللي بعتوني لأبعت عنكم تقارير عنكم عن الجيش الحر وعن الثوار وعن المتظاهرين يا زعيم، أنا ما إلي علاقة. ايوه لك تفوق عليك شو واطي، تفوق عليك شو واطي يا واطي، لحم كتافك من خيرنا وعامل فيها أعمى ولا؟ العمى في عيونك العمى. زعيم شو بتأمر أعمل فيه؟ هذا الخاين مصيره مصير كل خاين لوطنه ولبلده ولأهله. هذا بتبعت لنا إياه زيارة لعند حافظ. أمرك تأمر زعيم، قوم أرفع هلك لك. هذا جزاء كل واحد خاين لبلده ولأهله ولوطنه ولناسه.